منذ سنوات لا تذكر عددها بالضبط، وفي نفس الساعة تقريبا من كل يوم تعد محظية عبد المهيمن الطعام بكميات كبيرة، وتتوجه به إلى شوارع منطقتها صقر قريش بالقاهرة لتطعم حيوانات الشارع المشردة. بحب الكلاب جدا، بقالي 10-15 سنة بأكل كل الكلاب اللي في المنطقة. بنزل كل يوم الساعة 3 العصر، لازم الكلاب بتاعت المنطقة كلها لازم يتغدوا، لازم، عشان هنا ما فيش حد بيرمي فضلات أكل ولا بيرمي حاجة، فما بيلاقوش أكل ياكلوه، فهم بيستنوني كل يوم على الطاقة دي. بجيب الهياكل من عند بتاع الفراخ واسلقها واشتري لهم عيش من بتاع الفرن اللي هو بيطلع، يعني لما بيجي يعجن العيش بيطلع واحد معوج واحد مكسور، فبيحوشولي، بينشفوا ويحوشولي ويبعتولي بقى. انا بحطه في الجردل واحط عليه الشوربه، وبعد كده اروح مقطعه عليه الفراخ كل يوم على الله. لو عندي اي حاجه في البيت بسيبها وانزل، لو متعورين بعالجهم، لو عيانين بتصل بنت اخويا دكتوره بيطريه، بقول لها عنده كذا عنده كذا، تقول لي هاتي كذا، بعالجهم. لا تقف محظية عند حدود إطعام الحيوانات، لكنها أيضا توفر لهم العلاج وتشتبك أحيانا مع من يسيئون لهم من الأهالي. الجرانة اللي بتخوف الأطفال دي بيجوا عندي وبنحوش عنها، ست كبيرة برضه أول امبارح وقعت على وشها بسبب الكلاب. لما بنزل أكل الكلاب في ناس يعني ما بتسكتش، انت بتاكليهم، دول بيهوهوا، دول ما بينيموناش بالليل، دول بيعضوا ولا بيعضوا ولا بيعملوا حاجه، في ناس بيأذوهم بيسموهم، وقلت لهم قبل كده حرام، ما حدش يسموهم، ده ربنا اللي خلقهم. أمنية حياتي ما حدش يأذيهم الحيوانات اللي في الشارع خالص. اهتمام محظية الكبير بالحيوانات المشردة جعلهم يرتبطون بها بشكل كبير، الأمر الذي تقول هي إنه عندها بالدنيا وما فيها. وبيستنوني عارفيني وبيحبوني جدا، من 2-2:30 قاعدين قدام باب العمارة كلهم ومستنيين وباصين على البلكونة لغاية لما انزل بالأكل ويروحوا ورايا ياكلوا ويستنوني هنا بعد ما أكل الكلاب اللي هنا، وأنا راجعة يروحوا رايحين بقى يشبعوا كده ويحمدوا ربنا ويشربوا ويناموا. اسعد حاجه كل يوم لما اكلهم واحط لهم كلهم ويشبعوا هم واولادهم اللي والدين كلهم، اللهم لك الف حمد والف شكر يا رب.